كل من عليها كل من عليها ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام الله الله ولله بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى memory full हो गया memory full بسم الله